انزل. الو، اليوم احنا اليوم في المنستير هنا في اوتيل ريجنسي مع جماعة ويكيبيديا ارابيا، كنت تراو هنا ال badge. اليوم c'est une conférence internationale تلم العالم كل، كي جماعة اللي يخدموا على tout ce qui est contenu بالعربي في الويكيبيديا. قلنا نشوف الجماعة المهدي نحضر لهم فيسع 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 فيسع، نسالوهم قاعدين يعملوا. سالي سي حبيب سي حبيب سي حبيب صحيح، بس حكينا اليوم شنو حكاية الويكيبيديا العربي؟ ويكيبيديا العربي هو اول لقاء للمتطوعين في برامج ويكيميديا في المنطقة العربيه. اجتمعوا اليوم ولا امس وان شاء الله غدا في مستير باش نناقشوا المشاريع نتاع ويكيميديا، واخص بالذكر منها ويكيبيديا، وان شاء الله نلقاو الحلول بعض المشاكل اللي تعترضنا في ويكيبيديا وتكون ندوه ناجحه، وتحيا تونس. وتوا نمشيو امنه ميزوني ال leader نتاع كارتاجينا، حكينا شنو المشاكل نتاع الويكيبيديا بالعربي. نتاع الكتابة العربيه. ويكيبيديا بالعربي. ويكيبيديا بالعربية ماهيش سهله، ما يفهموش بالساهل العباد، على خاطر المصطلحات ساعات نلقاوها صعيبة في تونس، ما نستعملوش نفس المصطلحات كما في الشرق، donc ما نلقاوش شنو نكتبوا، ولا حتى كي باش نصلحوا ينجموا هما يبدلوا لنا، donc فماش مجمع للمصطلحات، هذيك الحاجة اللي نشوفها صعيبة شوية. ميرسي، يعطيك الصحه. الطفل الذي نعرف شو اسمه، شنو جا هنا معايا، تقول لي شنو يحكيوا في الويكيبيديا اليوم بالعربي؟ حكيوا على المشاكل اللي تواجه فيها ويكيبيديا في تونس وفي العالم العربي، وكيفاش نجموا نطوروا الويكيبيديا باش تولي اكثر ناس تشارك فيها و ال contenu التونسي est-ce que ça va suffisant ولا ناقص؟ لا، ناقص برشا. على الاخر؟ اي، على الاخر. merci beaucoup. نحكي طيب. كيف تحب عليه؟ نحكي بالتونسي معناها. باهي، شكرا. ميرسي. توا نمشيو فيسع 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 فيسع. صديقنا انت اليوم، السلام علينا، انت اليوم ضيف معنا، من بلاد جيت؟ جيت من المغرب. و Maroc عندهم ويكيبيديا؟ شنو عندهم؟ capital؟ ويكيبيديا. ويكيبيديا؟ يعني groupe؟ لا، ما عندناش groupe، ان شاء الله احنا على هادشي علاش جينا باش ان شاء الله نحاولوا نعملوا groupe بحال خوتنا في الجزائر. وال contenu marocain في الويكيبيديا est-ce que ça va ولا نقص؟ هو الصراحة على حسب، نحن عندنا مشكل في المغرب وبصفه عامة في المغرب الكبير، هو مشكل لغوي، كاين عندنا تشتت ما بين العربية والفرنساويه والانجليزيه، ولكن الحمد لله احنا غاديين في الطريق، يعني بالنسبة للعربية ماشي نحن في تطور، لان بدات الانترنت يلاه تعرف هادشي كله داخل مع صيروره ديال الانترنت، لا نهضر بصح انا صيروره ديال الانترنت عندك هو اصلا بدا يتقدم حاليا، يعني مع بدا ينتشر ما بين الشعب بدا يتقدم اكثر. merci beaucoup mon ami. هذا مشاغب، هذا من بلاد انت؟ من الجزائر. عرفتك من الجزائر. علاش شاغب مع صديقك المروكي؟ هو صديقي حبيب من السويد وجاري يحبه. donc ال contenu تاع الجزائر في الويكيبيديا est-ce que ça va ولا نقص؟ le contenu تاع الويكي ناقص كثير شوية. شنو السبب؟ السبب، شوف، احنا نقص العامل البشري، donc on est en manque de contributeurs جزائريين، احنا نحتاج contributeurs في الجزائر، ماشي dans la diaspora qui se trouve en France ولا en Angleterre ولا en France ولا partout. partout. merci beaucoup، يعطيك الصحة. ميرسي. صديقنا انت طفل عقل ذا فيك من تونس. اه، من تونس. donc انت تبع الويكيبيديا تونسي ولا جاي مشارك برا؟ لا لا، تابع الويكيبيديا تونسي. قداش عملت من مقال في الويكيبيديا؟ ياسر ياسر. سمعت انت عملت 1000 مقال، صحيح ولا لا؟ 1000، هاي عملت. برافو. هذا هو صديقنا في التونسي معنا، عمل contenu des articles على الويكيبيديا، خاطر الويكيبيديا حد 1000 article واعطاها من وقته، يعطيه الصحه. ذكرنا باسمك؟ حسام الدين التركي. حسام الدين التركي معروف بالكدا في تونس، من اقوى ال contributeurs في الويكيبيديا، وتونس تكونوا كيف هو des contributeurs، ما تخلوش شوية وقت تعملوا article على بلادكم، على حومتكم، ولا اي contenu يعرضكم. merci. oui.